La pluralité des partis. تعددية سورية. C'est avoir le choix. فما برشا احزاب وداخلين بعضهم، تعددية في الفارغ بعدين. من غير ما يتعدى على العباد، ولا من غير ما كيما نقول يسب العباد، ولا juste يعبر على رايه وكهو، هذا هي التعددية. والله c'est flou flou، ما عنديش عليه فكرة واضحة التعدديه. التعددية هي le reflet نتاع حياتنا بصفة معناها عامه، لانه نحن تخلقنا ونعيشوا كمختلفين، مختلفين في الاعمار، مختلفين في التفكير، مختلفين حتى في وجوهنا، في المناطق اللي جايين منها، في ثقافاتنا، الى غير ذلك. التعددية هذه تنعكس على المستوى السياسي. عندنا احزاب يمين، احزاب وسط، احزاب في الوسط، مستقلين، الى غير ذلك. فالحياة الديمقراطية بالضرورة يلزمها تكون فيها نوع من التعددية وفيها نوع من الاقرار بالحق في الاختلاف، ولا اقول حق في التسامح.